السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بكم في الله العيادة. يبارك فيك. العيادة ديال الدكتور برادة، الدكتور برادة بوزي يعني جامع النساء. فاش الاختصاص ديالكم دكتور؟ نعم، اختصاص في أمراض النوم، مشاكل التغذية، الوزن، وكذلك داء السكري. داء السكري. ملي كندوي على داء السكري واش كيصيب الدراري الصغار كبار؟ شنو كيصيب داء السكري؟ النقطة اللي بغيت نشير لها أولا لأن هذا المشكل هذا أصبح له واحد مكانة مهمة في المجتمع المغربي وكذلك في سائر الدول. فالنسبة ديال الإصابة بداء السكري متزايدة منذ سنوات. باش نعطيو واحد الصورة معينة، فبين سنة 2000 و 2010 ارتفع عدد المصابين بداء السكري في العالم، ارتفع بجوج. إذا انتقلنا من واحد العدد إلى عدد اللي أصبح مضروب في 2. هذا المشكلة داء السكري، هناك أنواع متعددة لداء السكري اللي موجودين بكثرة. هما النوع الأول والنوع الثاني، كما السؤال ديالك اللي طرحتيه عليا هو ديال داء السكري اللي تيصيب الأطفال. فالنوع الأول هو اللي تيخص الأشخاص اللي تيكون السن ديالهم ما تتجاوزش حتى ديك 30 سنة. أما النوع الثاني اللي هو متواجد بصفة مهمة مقارنة مع النوع الأول، فهاد داء السكري تيبدا يظهر انطلاقا من 40 سنة وأكثر. لكن اللي ظهر في هذه السنوات الأخيرة هو أن هذا النوع الثاني، داء السكري النوع الثاني، أصبح تيخص الأطفال والصغار. لماذا؟ لأنه تغيرات العادات ديال التغذية في المجتمعات، وكذلك هناك مشكل ديال الوزن. وتنعرفوا بأن النوع الثاني، داء السكري النوع الثاني، له علاقة مباشرة مع ارتفاع الوزن. فهاد الأطفال اللي يصبح عندهم اليوم وزن، تفاقم في الوزن، يصبحوا معرضين أكثر لهذا النوع من داء السكري. فالنوع الأول اللي تنتكلموا عليه اللي تيخص الأطفال، فهذا النوع ديال داء السكري عنده علامات تظهر في الساعات الأولى. إذا الشخص اللي تيجيه طفل أو الشخص اللي عنده 20 حتى 25 30 سنة ملي تيجي على داء السكري تبان عنده العلامات في الساعات الأولى وفي الأيام الأولى. سا كونستيتيو اون اورجونس، فهي حالة مستعجلة، لأن إذا خليناها تيقدر يوصل لواحد المرحلة ديال واحد لا كومبليكاسيون تسميوها لاسيدوسيتوز ديابيتيك. بمعنى آخر، فلي سيلول الجسم ديال الشخص ما تيبقاش يدخل له ديك السكر اللي تيخصو باش يقدر يعيش. اذا تيولي واحد لا ديستركسيون سيلولير، تيبدا يموتوا الخلايا في الجسم. تعطينا هذه الحاله ديال لاسيدوسيتوز تمشي حتى للكوما، اذا فقدان ديال الوعي. فالعلامات الرئيسيه في هذا النوع اللي هو النوع الاول تنتكلموا عليه ديال داء السكري اللي تخص الاطفال والاشخاص اللي السن ديالهم تيكون اقل من 30 سنه. فعندنا واحد المشكل ديال الطفل تيولي يشرب بزاف، تيبدا يعطش بزاف، اذا لا تيبدا يشحف. وكذلك تيولي عندنا واحد المشكل ديال الجوع، تيولي ياكل اكثر، وتيولي او نيفو دي زورين تيبول اكثر. وكاين واحد التناقض، تياكل بزاف ولكن تيكون واحد فقدان في الوزن، دونك انا ميغريسمون. وهاد 4 العلامات، دونك لي سين كاردينو ديال هاد داء السكري من النوع الاول، تدفع في غالب الاحيان الاباء باش يلجؤوا للطبيب اخصائي في داء السكري باش يقوم بالعلاجات الضروريه. نرجعوا للمشكل الاخر اللي هو داء السكري نوع 2، واللي تتواجد بصفه مهمه في المجتمع الحالي. فهذا المشكل تيخص علاين، اذا جينا نشوفوا حسب المعطيات الاخيره، شخص بين 10 الناس، اذا خدينا 10 ديال الناس تلقى منهم واحد مصاب بداء السكري من نوع 2. النقطه اللي بغيت نشير لها للمشاهد الكريم واللي ضروري نأكد عليها لانها مهمه جدا، هو هذا النوع من داء السكري ما تيكونوش فيه العلامات في البدايه. اذا الشخص يقدر يكون عنده هذا المشكل هذا، ولكن تلقاه ما عيق شيء، ما واعي شيء بهذا المشكل، ما دار شيء تحاليل لازمه، وتبقى حسب المعطيات العالميه فتبقى الشخص تقريبا 8 سنوات إلى 10 سنوات وهو عنده داء السكري دون معرفته. اذا
الوسيله اللي نقدر او الميساج يمكن لي ندوز لهاد الناس هادو انطلاقا من واحد السن معين خصهم يقوموا بواحد التحليله ديال الدم باش يشوفوا واش كاين شي ارتفاع في نسبه السكر في الدم. مشكل الداء السكري باش نعاود نوصفوه بصفه مضبوطه، فما هو هذا الداء السكري؟ فهو ارتفاع ديال نسبه السكر في الدم. الا خدينا شخص طبيعي ما فطر شيء حاجه، فملي خدينا ايكول ديال الدم دونك زانيت دو سون ما تيكون شيء عنده اكثر من غرام، اذا تيكون الكميه ديال السكر في الدم اقل من غرام في اللتر ديال الدم. بتتفوت هذه الكميه ديال السكر تولي تتجاوز غرام فاصله 26 فتنولوا في حاله ديال داء السكري، اذا واحد التزايد في كميه السكر في الدم. المشاكل اللي تتنتج جراء هذا الارتفاع في كميه السكر في الدم فهي مشاكل متعدده على مستويات مختلفه. فهناك مشاكل على مستوى القلب، لانه الشرايين تنعرفوا بان توصلنا الدم للقلب، فارتفاع هذه النسبه ديال السكر في الدم تجعل على انه الشخص يكون معرض اكثر باش يدير جلطه في القلب، وكذلك جلطه في الدماغ، l'accident vasculaire cérébral et l'infarctus du myocarde. كذلك هناك مشاكل تقدر تصيب جهاز الكلي، دونك لي بروبليم غينو دونك او نيفو دي غان، ف تقدر يكون عندنا جراء هذا المشكل ديال الداء السكري تنقدروا نوصلوا لانسوفيزونس غينال، اذا فقدان هذا العمل ديال الجهاز الكلي وتقدر الواحد يوصل لا دياليز. المشكل الاخر هو اصابه العيون، دونك لا ريتينوباثي ديابيتيك. فتنعرفوا بانه في البصر هناك شرايين اللي صغيره جدا، دونك دي ميكرو فيسو، وهذا الارتفاع ديال الكميه ديال السكر في الدم il va boucher les petits vaisseaux et تعطينا واحد دي بتيت زيموراجي، دونك لا ريتينوباثي une rétinopathie diabétique اللي تقدر تؤدي الى فقدان البصر. فتنعرفوا بانه داء السكري هو اول سبب فقدان البصر ما بعد 50 سنه، دونك لا بروميير كوز دو سيسيتي ابري 50 ans. من غير مشكل ديال العيون هناك مشكل كذلك او نيفو دي نير، او نيفو الجهاز العصبي، لا نيوروباثي ديابيتيك. فالاشخاص اللي تيكون عندهم داء السكري تقدر يكون عندهم مشاكل في الاحساس، وخاصه في لي مونبر انفيريور في الرجلين، وهذا المشكل تقدر يؤدي مع الوقت الى ظهرت واحد العلامات ديال لي كومبليكاسيون اللي تقدر يؤدي لنا لو بي ديابيتيك، اللي هو مشاكل على مستوى لي بي، على مستوى الرجلين. تقدر تظهر عندنا دي ليزيون، دونك جراحات اللي ما تقدرش تعالج وتقدر تؤدي للاسف الى فقدان هاد الرجلين، دونك لي زامبوتاسيون. وتبقى كذلك داء السكري دونك لا بروميير كوز دامبوتاسيون نون تروماتيك، دونك لي زامبوتاسيون خارج الحوادث، اذا لي زامبوتاسيون نون تروماتيك. فهذا المشكل هذا يمكننا نجنبوه. والمعلومه اللي نبغي نوصلها للمشاهد الكريم هي انه اللي عنده داء السكري ضروري ما يقلب رجيلاته، فملي يمشي عند الطبيب ضروري ما ياكد على هذه المساله هذه، ويحاول ما امكن باش يشوف واش الاحساس باقي عنده الاحساس جيد، لان العلامات او اولى العلامات ديال ترفع من خطر الاصابه بهاد لا كومبليكاسيون ديال البي ديابيتيك، فهي الفقدان ديال الاحساس. فالشخص ما تيبقاش يحس برجلو، يمكن له يصدم على شي حاجه بلا ما يحس بها، يمكن له مثلا تجرح له رجلو بلا ما يحس بها، وكذلك تيكون فيها مشكل اخر اللي تزيد يعرقل من هذه العمليه ديال الاصلاح ديال الجلد، هو مشكل ديال لا سيركولاسيون سانغين ديال الدم. الا تكون واحد المشكل ديال الدم ما تيبقاش يوصل الدم مزيان للعروقه في الرجل، زائد ديك المشكل ديال الاحساس في الرجلات اللي تيجعل انه تتعفن الرجل وتؤدي الى هذه الحاله ديال الامبوتاسيون.
فالواحد يقلب رجيلاته، كذلك الصيانه ديال الرجيلات يحاول ما امكن باش ينشفهم، ما يكونش فيهم التعفن. اذا كان شي ميكوز دونك دي شامبينيون يحاول يعالجوا بصفه مبكره، ما يخليش يتعرقل هذا المشكل هذا. كذلك خاص الرجيلات يتجرحوا، الحذاء يكون ادابتي للرجيلات الى اخره. اذا كاين مجموعه ديال لي ميزور اللي خصها تتخاذ في الوقت او بون مومون. خارج هاد لي كومبليكاسيون اللي تكلمنا عليهم، لابد ان نتكلم عن وسائل العلاج. فداء السكري حاليا اللي خص يعرف المشاهد الكريم